و jamais خدعني و jamais دار لي تبهدايل و jamais بهدلتو، ولحد الان ماهوش راح ما رانيش رايحة نبهدلو، مانيش حنعفس على الكرامة ديالو، malgré ما راناش كيف كيف، رانا بعاد على بعضانا، mais الكرامة تاعو ما طيحش. انا انسانه نخاف ربي وحاجه ما تغرني في الدنيا هذه، وكي تجيب دراهم نجيبهم بتعبي. هادي ما نستناش رجال انا يشروا لي ولا يعطوني ولا، tu m'as compris، بلا ما نبدا نهضر. وانا الحمد لله انا راجلي كان داير لي قيمة وكنت دايرت له قيمة ومازال نزيد ندير له قيمه. هذه هي حاجة واحدة اخرى. الحمد لله انا jamais خدمت مع الرجال في نص الليل، jamais رحت للسهرات ولا الخرجات، راكم تشوفوا بعينيكم. جا العرا وما رانيش نعري، سخانه يا سخانه، راني لابسه شوميز طويلة باش ما نبينش la taille ديالي، parce que سمنت ومانيش حابة la taille تاعي يشوفوها الناس. وان شاء الله باذن الله ربي يفرج عليا. هذه انا انسانه واعية، بالك ما قريتش في la fac ولا، بصح انسانه مربيه وواعيه، و ماشي الناس يجوا يلعبوا لي براسي ولا. انا انسانه هنا عندي تربيه تربيت عليها، mais كاينه ناس هذيك التربية ما يستاهلوهاش. mais انا دوك نخمم مليح واش راني حندير. bon، دوك راني حندير واش لازم ندير، من بعد la suite مازال، ça dépend على حسب راسي واش يقول لي.